بريزيدنت أمريكا كوينوز مرح زلو جو بايدن تماليا محبراو مرخبيثات أبزرقحو معروق دبدابي بريزيدنتكم كوينة مقلقالي زلعالة كبريس معني انت خوني سل ربحا سلفين أمريكان خلاي إبريكا مود دار سحيب اللخوب مبال حتى مختلو كامالا هاريس كم ددقف قليتو بريزيدنت جو بايدن عبي مورالاو تبعتار إيوداقم كابود الدر بريزيدنتاو مريجاك اللي دحرمو السانو اتي باعناوي بوليس او كونه ركاش كبرتاتو زوقسوه نزلفي ريبابليكان وكيلوز تحاصيه بريزيدنت نبر ترامب كي عوت تشاقيلوم صنحو بوليتيكانياتاتن هبات والقسباتن أمريكا كاب حتاو تقمن والقاو زنان هاجرن حزبن زقدم حربنيا مداركت زي بلو رشاز قدفه بعل حلنا كبلو يمقسولو برتعو من قدي كرأخلو كابول قاورة بحانزنان وطائي بحقي هاجرن حزبن كقلقل استوفي سب كم رحي تمريتو كقلقل تراي زي كونه سلطان خالقوت بمتحللاف هاجرن حزبن كاب مريحنت خالقوت بزيادة كتقمو كم زخلو عمزازينو منبر نخالقوت زلق ايو جو بايدن حدا ابنت نايزو مابترز مورالاو براخز تسقلو برك سبات مخانو دما سقمتو وارقاقيتو ولو نابتي بعدما كاب بايدن بسلست عمت زنقس بحلنا جن بايدن بسلاسان سلستنا عمت زعبيو والكملاخ إيساياس كليحن تبلنا جن اتبحيلين سلاسان سلستنا عمت زقبتو سلطان هزبي ارترا هاجرا معناو هزبي عمزنات كمستتقملو تقبارون قالون بعلون دا مسكري عدمن تفقيدلو جنان 46 عمتات بسلطان كتصنح انت زي كوينو مقابرو كيف حرك حلولو انتي سلطان بخر ودو بعمص انوديتن كسغاغر كمطاطر نريو لنا هابيت السعي لول تبعل نيران اي قيه بحر لول كوينا تريفا يلا لول يكونت ولا قال هنا تابلا لهم بس الله يلا عسب الله يلا مشت عمتات 10 عمتات إن نزارم نخل بطالة لقنا بزن 3 عمتات زياتن كم قصلتنا أبوان حرنت دم عبلنا محسابات انتهي نقبرنا ندلنا جيتنا إلى معاد مدباتنا قصر حدد سرعة تحت قرصي سرقياتات دي بالكا مسمر بابور دي بلو ناقمد مراقبيتات دي بلو معلوانة فرتي دي بلو بقوعات ودبات دي بلو بوقو ناي تحت قرص مدبات كانوا وصفن كلا لنا تاجرنا لنا سرقياتات إننا نزارب قصال نزارب لهم سرقياتات يوم قد مزع أجرخ موصود اللهم كاباسة نسمرا مسيخا بسمرا نخرن كاونو غردات كاون تسنة كاونو محجرة كيد توعي سرقياتات الله يلن كاباسة توجس كان نفاسي تعليقات كم حرات خيط كاون سنعفت خيط كاون عرزان بارنتون كتكيد توعي سرقياتات الله النادم نجزا أرسواب نفس وقف كبابي أو نفس وقف زواوي ناي لمعت ناي قطبا زواوي نبلو بوقو سرقياتات النادي بلان ساعات يحريد مز ساعات أبزهاجر يلا ناي حرقيقو ناي 220 ناي 8 ناي كنداي ميقاد نبرد بحد الله بو تزارب لومي حفرنا قاري نتيز نبرنا وين تسقينا وكون تقناخينا خنسرعي كألنا ترفك نوسقلو أي وسقنا له أفتنا تحت قرص نبلو ناي سرقياتات ناي معلومة فرتي ناي وضبات رايدي كونه تفل عليه مرساتات ناي عصا وناي بحر هبتنا هنتقم ولندحر كوينا كندي دا أكل مرساتات لنا كندي دا أكل مزحة حل كندي دا أكل مقعاز كندي دا أكل مقافف عقم لنا هيلا أب عدنا صنحنا عدلات مدبات بيجاك ناي بيشا ناي ورك نبلو دحجو ناي كوبر دخيد دولو ناي زارا لنا نزارب بمولو زلنا ناي عدنا مدبات كم تدلنا خدلنا ناي معبلا ناي عصا هبتنا خم تقبرنا نقروين يلن بزح أي سلطنا 3 ودوات ومارساتات نقبرنا أب عدي أب طيعو أب قلعلو أو تتغل نعشتو ناي أقلقلوت مارساتات الله دي لومي يلن تقوموا لي كعلنا نحن عقمي كان عبيوخن كلمة انتي كاب 8 شحطون كساب 120 شحطون او عمد قمة عقر هابتي بحر لنا ندحر نقول كوينا كساب 9 زب حلفة 3 عمتات
10 شعتون دخونون كنقفف هاي كالنا هيكونا ناي مسنا عقمنا ultimate ناي موداتا ناي انقالو قطبا ناي سابسيستنس قطبا كابيدنا وقافين بر قطبا لنا ممكن نزارب عين غلنا እትን ህዝቢ ኤርትራ ዝገበረሉ ዋላ ሓደ ነገር ከም ዘልቦ ባዕሉ ዝገለጸ ውልቅ መላኽ ኢሳያስ በቲ ኣብ ንእስነቱ ዘየሳለጦ ተጣዒሱ ንህዝቢ ኤርትራ ብሽምግልንኡ ብዕቤትን ምዕባለን ክኽሕሶ ይኮነን ዝያዳ 33 ዓመት ስልጣን ዝስስዕ ዘሎ ዝሰረረ ፋብሪካ ኸዕኑ ዝተረፈ ሰብ ከጽንት ደኣምበር በአንጻሩ ጆ ባይደን ሸምጊልካ የዕርፍ ደኣምበር ኣየፍረኻን ኣይተባህለን ኩሉ መሽጎራጉር መለክዒታት ቁጠባን ጎን ገዲፍና ኣብ ዝሓለፈ 3 ዓመት እታ ካብ ዓለም ዝዓበየ ቁጠባ ዘለዋ ሃገሩ ኣሜሪካ ቁጠባኣ ካብቲ ቅድሚ ዓለማዊ ለበዳ ኮቪድ ዝነበሮ ደረጃ ብ8.7 ከም ዝዓቢ ምግባሩ ምጥቃስ ጥራይ ኣኻሊ እዩ መናጻጸሪ ክኾነና ኣብ ተመሳሳሊ ግዜ ናይ ዓዲ እንግሊዝ ቁጠባ 1.7 ሚእታዊት ከዓቢ ከሎ ቁጠባ ዞባ ሕብረት ኤውሮጳ ብ3.4 ሚእታዊት ይዓብዩ ካብ 1991 ናትሒዙ ስልጣን ኤርትራ ብኢዶወነኑ ዝገበተ ውልቅ መላኺ ኢሳያስ ካብ ፕሬዚደንት ጆርጅ ቡሽ ጀሚሩ ክሊንተን ጆርጅ ደብሊው ቡሽ ኦባማ ትራምፕ ባይደን ገሊኦም 4 ዓመት ገሊኦም 8 ዓመት ዘገልገሉ 6 መራሕቲ ኣሜሪካ ሕሊፉ ብዘይካ ዕንወትን ጥፍኣትን ባዕሉ ዋሽንባይዶ ሓድሽ ከነፍሪ ዝነበረ ክንዕቅባይ ከኣልናን ከም ዝበሎ ንኤርትራ ዘፍረየላ ቁም ነገር የልቦን እቲ ዝኸፍአ ግን ንኤርትራ ዝገበረላ ነገር ከም ዘየልቦ ባዕሉ እንዳመስከረ ካብ 1991 ክሳብ 2001 ብዘይ ምርጫን 10 ዓመት ዝሓዞ ስልጣን ንህዝቢ ከረክብ ንዝሓተትዎ ናይ ፖለቲካ ብጾቱ ንገለ ኮኸቦም ቀንጢቡ ንገለ ወንበሮም መንጢሉ ካብ ገዛውቶም ጨውዩ ብዘይ ፍርዲ ኣብ ዒራዒሮ መቑሑ ኣሕቂቕዎም ጆ ባይደን ግን ዘበርከትካዮ ይኣክል ሸምጊልካ ንዝብልዎ መዛንኡ ሰሚዑ ንውድድር ከይቀርብ ወሲኑ ሓተላ ኢሳያስ እምበኣር ብኩሉ መለክዒታት ንኣሜሪካ ሽምባይዶ ክጸርፋ ክንእዳ እኳ ስማ ኸልዕሎ ኣየምሕረሉን እዩ ትድርቅና ኸሞ ንመን ይኹኖ ኢሳያስ ነታ ዝበለጸ ስትራቴጂካዊ ኣቀማምጣን ህርኩት ጸጋታትን ዘለዋ ኤርትራ ጭራ ዓለም ከም እትኸውን ብምግባሩ ጎረቤት ጭራ ዒባ ክንሱ ሕንኽ ከይበለ ዘውዲ ደፊኡ ኣብ መንበር ተኾይጡ ይነብር ምህላው ንህዝቢ ኤርትራ ድርብ ውርደት እዩ ብሓፂሩ እዞም ብዕድመ ናይ 3 ዓመት ፍልሊ ጥራይ ዘለዎም መራሕቲ ብኣበርክቶኦም ንህዝቦም ክወዳደሩ ከለዉ ኢሳያስ ግዚኡ ኣሕሊፉ ዝተበላሸወ ከብዲ ዝቐርጽ ክጓሓፍ ዘለዎ ሙት ጸባ ክኸውን ከሎ ባይደን ግዜ ምውሳድ ዘመቀሮ ወይኒ እዩ ካብ ሕፀ ውድድር ንመሪሕነት ብወለንትኡ ብምእላዩ መላሓሱን እግሩን ምዕንቃፉ ተረሲዑ ኣብነታዊ ርሽኡ ክዝከር ክነብር ከሎ ኢሳያስ ግን መቃብሩ እኳ ንሓደ መዓልቲ ክጾሮ እንተኽኢሉ ተኣምር ክኸውን እዩ ሃቤት መርገም ብህሉውን ህዝብና ብሕልፈቱን መሬትና ዘሸግር እኩይ በይን ተፈጥረ ምልኪ ፍረስ ሕጊ እንገ